عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم، تكونوا جالسين في ديوركم وملتزمين بالحجر الصحي، تتفوت هاد الازمه ان شاء الله بخير وعلى خير، وكنتمنوا انها تدوز دغيا حيت هادشي ماشي ساهل على الناس كاملين. المهم في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا فراز اون فاتيغ اي لا فراز نوتر. الى لاحظتوا كنقولوا فراز اون فاتيغ ماشي اون هاتيك ولا امباتيك، راها فراز اون فاتيغ. علاش؟ البي اش هنا كتبرونونسا كوم اف. فيديو سابق كدرتو شحال هادي فيه فوقاش غنقولوا اف وفوقاش غنقولوا بي اش، فوقاش كتقرا اف فوقاش ما كتقراش اف. المهم هنا راها اف اون فاتيغ، لا فراز اون فاتيغ اي لا فراز نوتر. كيف ديما في الاول قلنا بلي لي فورم دو فراز كاينين لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف شفناها، لا فراز اكتيف ولا فراز باسيف شفناها، واليوم غنشوفوا لا فراز نوتر اي لا فراز امفاتيك، وغتبقى لنا لا فراز بيرسونيل ولا فراز بيرسونيل. تقولوا علاش كل مره كندير هذه؟ اي باش نعرفوا حنا فين راحنا. دابا راحنا كنشوفوا لا فراز نوتر ولا فراز امفاتيك في لي فورم دو فراز. راحنا في لي فورم دو فراز. une phrase neutre او لا جمله محايده. هذه الصراحه غير ترجمه ديال جوجل، ما عرفتش شنو كيقولوا لها بالعربيه بالضبط، ولكن بالفرنسيه معروفه بلا فراز نوتر. الا كان كيعرف شي واحد شنو هي لا فراز نوتر يخليها لي في التعليق، وشكرا. une phrase neutre est une phrase qui ne permet pas d'insister sur un mot ou un groupe de mots. الجملة محايدة هي جملة لا تسمح بالإصرار على كلمة أو مجموعة من الكلمات. يعني في لافراز نوتر في هذه الجملة هذه ما كان انسيستوش، يعني ما كان نصروش نديروش الإصرار على واحد الكلمة، ومع الأمثلة إن شاء الله غادي نتفهموا. أما لافراز امفاتيغ اللي هي الجملة المؤكدة، la phrase emphatique est une phrase dans laquelle un élément est mis en relief, ce qui crée un effet d'insistance sur cet élément. Il s'oppose à la forme neutre de la phrase. شنو كنعنيو بهذا الشيء كامل اللي قلنا؟ الجملة المؤكدة هي الجملة التي يتم فيها تمييز عنصر ما مما يخلق الإصرار على هذا العنصر. يعني في هذه الفراز امفاتيك عندنا جملة واحد الحاجة كنديروها ما بين جوج الحوايج باش كنصروا عليها، باش يعني كنبينوها. وحنا غادي نشوفوا كيف قلت لكم الامثله وغادي نفهموا. وهذه العكس ديال لا فراز نوتر اللي ما كنصروا على حتى شي حاجه، ما كنأكدوش على شي حاجه. يعني قلنا بلي لا فراز emphatique كتكون بثلاثه ديال الحاجات. il existe trois façons principales de mettre l'accent sur un élément dans une phrase emphatique. اما en utilisant un marqueur emphatique، يعني كاين ثلاثه ديال الحاجات اللي يمكننا نديروهم في لا فراز emphatique، يعني كتكون فراز نوتر وكنردوها emphatique. اول حاجه هي la phrase de forme emphatique peut contenir un groupe de mots mis en évidence à l'aide d'un marqueur emphatique. c'est qui, c'est que, ce qui c'est, ce qui c'est, ce dont c'est, ce à quoi سي اكسترا الى اخره. يعني كتكون بوحده من هادو اللي ذكرناهم هنا وهادو اللي ذكرناهم كيتسماو ماركور امفاتيك. مثال باش نفهمو: كريم بافارد. كريم بافارد يعني كريم ثرثار كيدوي بزاف، انت قضيه حاجه وانا دوي بحال اللي قال الكبور. المهم كريم بافارد هذه بالعاني قلتها باش تعقلوا على بافارد شنو كتعني. كترجع سي كريم كي بافارد، سي كريم كي بافارد. يعني شنو درنا هنايا؟ بغينا ندير واحد التأكيد على كريم، بغينا نأكدو عليه. اللي بغينا نأكدو عليه شنو درنا؟ on a utilisé un marqueur emphatique، يعني خدمنا واحد من هادو اللي هي سي كي، درناهم في الوسط. درنا سي هي الاولى، كريم اللي بغينا نديروه باش نبينوه اكثر اولا نانسيستيو عليه، ودرنا كي ورجعت لنا سي كريم كي بافارد. هذه بالنسبه للماركور امفاتيك. الحاجه الثانيه اللي يمكننا نديروها on peut le déplacement d'un élément،
يعني نبدلو البلاصه ديال شي حاجه، نبدلو البلاصه ديال شي كلمه. une virgule suit le groupe de mots que l'on veut mettre en évidence. يعني غادي نديرو من مور ديك الكلمه اللي حنا بغينا ناكدو عليها، غادي نديرو فيرغول باش تعرفوا اللي عندنا ديبلاسمون ديال اليمون. غادي تكون الكلمه اللي حنا بغينا ناكدو عليها من موراها فيرغول. مثال exemple je préfère la mer à la campagne. je préfère la mer à la campagne يعني كيعجبني البحر على الباديه. هنا شنو غادي نديرو؟ لا مير هي اللي غادي ناكدو عليها، غادي نبدلو لها البلاصه حيت كنا كنديبلاسيو لي زيليمون، غنردوها هي الاولى لا مير والفيرغول. قلنا الحاجه اللي بغينا ناكدو عليها غادي نديرو موراها فيرغول. بما اننا حنا بغينا لا مير ناكدو عليها درنا لا مير ودرنا موراها فيرغول. كتبنا جو حيت ها هي جو لا بريفير à la campagne ودرنا واحد البرونون اللي هو لا. يعني هنا باش دزنا من لا فراز نوتر لا فراز امفاتيك شنو درنا؟ قلنا لا مير هي الاولى ودرنا الفيرغول كيف قلنا، من بعد عاد درنا لا فراز كامله، ولكن بطبيعه الحال زدنا لا باش اننا كنأكدوا على اننا كنبغيو البحر اكثر من لا كومباني. كاين حاله الثالثه اللي هي لو ريدوبلمون دان اليمون انونسي بار ان برونون. يعني بحال الا غادي نعاودوا واحد الحاجه ونعوضوها ببرونون. une virgule précède le groupe de mots que l'on veut mettre en évidence. هذه العكس ديال الاولى. هنا عندنا غادي نديرو الفيرغول عاد داك لو مو اللي بغينا ناكدوه. مثلا كانيش me plaît beaucoup. ce caniche داك لو شيان بيان سور الكلب me plaît beaucoup. ce caniche هاد الكانيش كيعجبني بزاف او لا عجبني بزاف. هذه راها نوتر. باش بغينا نديروها امفاتيك شنو غنديرو؟ اول حاجه هو البرونون غادي نديرو هو الاول il، وعاد نديرو البقيه د الفراز اللي هي me plaît beaucoup ونديرو لا فيرغول كيف قلنا، وعاد لو مو اللي بغينا انسيستيو عليه. يعني بحال العكس ديال الاولى. هذيك اللي قبل درنا الديبلاسمون ديال ليليمون، درنا هذاك هو الاول ومن بعدو الفاصله. يعني درنا ليليمون اللي بغينا انسيستيو عليه هو الاول وعاد درنا الفاصله. اما هذا التالي لا، كنديروا الفاصله عاد داك لو مو اللي بغيناه. نعطيو دي زيكزامبل باش نفهموا. مثال كريم مونج لا بوم. كريم مونج لا بوم يعني كريم كلا تفاحه. شنو بغينا نديرو هنا؟ بغينا نانسيستيو على كريم، غنزيدو سي او كي. مثال غادي يولي سي كريم كي مونج لا بوم. كيف قلنا زدنا سي او كي. شنو درنا هنا باش باسينا من لا فراز نوتر لا فراز امفاتيك؟ درنا واحد الماركور امفاتيك. لا دوزيام je connais sa sœur depuis longtemps. je connais sa sœur depuis longtemps زعما كنعرف اختو من شحال هادي اولا كنعرف اختها من شحال هادي. بغينا نديرو sa sœur هي اللي غادي نانسيستيو عليها. شنو غنديرو؟ نديرو sa sœur هي الاولى ونديرو الفاصله من موراها وعاد je la connais depuis longtemps. بيان سور فاش كنديرو لو مو اللي بغيناه كنديرو جو وكنديرو ان برونون باش كنأكدو على داك لو مو. اما الثالثه وهنا درنا ان ديبلاسمون دي لي مو بيان سور حيت درنا لو مو وعاد درنا الفاصله وجايين هما الاولى. الديبلاسمون كيديبلاصا هو الاول. اما ما في شيري مي مونك قلنا غادي نديرو اول حاجه ال لو برونون نكملو لا فراز مي مونك فاصله عاد باش ما في شيري لان عندنا هو لو ريدوبلمون دان اليمون انونسي بار ان برونون. ودابا وصلنا لنهايه الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد. مع السلامه وديما خليكم في داركم.